تسلل هي دار بالعاني je pense. كيقولوا البنات ما كيفهموش في الكره. دابا حنا بغينا نبينوا لهم العكس. شرحي لي شنو هو الفرق بين hors-jeu وتسلل. ما غاديش نجاوب حيت خاص ما جاوبش مزيان، نقول ما عرفتش. ما عرفتش، نسيت على هاد المعلومات. hors-jeu والتسلل. hors-jeu هي كتكون ضرب كره قاسه بيديه ولا شي truc بحال هكا. وشنو الاخرى اللي قلتي؟ تسلل. هي دار بالعاني je pense. كيتحرك قبل ما يضرب الاخر الكره. تنعرف شي شويه. شنو هي hors-jeu بالعربيه؟ هاد الدرس ما قريناه صراحه. جاك زياش الماتش اللي فات؟ ما كاينش زياش، ما كاينش لعب. ما لعبش زياش oh bien sûr. لعبوا الماتش الجاي ضد البرتغال، ربحوا ولا ما ربحوش؟ si نربحوا ان شاء الله، ربحنا هادشي كامل، ما ربحوش دابا. شحال غنضربوا البرتغال؟ 2-0. كاينش البرتغال، حنا كاس افريقيا. oui c'est possible. تقدري تشرحي لي شنو هي coup franc؟ coup franc هي ملي كيكون خطا في حدا الجول، يماركي هذاك اللي داروا ليه الخطا، خاصو يدير ال coup franc يماركيها. عاونوني عاونوني، شنو هي coup franc؟ ما عندناش فكرة بزاف على الكره، ولكن المهم هي المشاركه. بينالتي شنو هو؟ بينالتي بالفرنسي، coup franc بالدارجه. المهم ديما مغرب. la coupe ديالنا مغربية 100%.